مكة يا مكة الله مكة ربي يا ربي ربي كمان حجي مكة يا مكة أنا وش فيه؟ هيا عادي لا هيا كبيرة إلا بالله، لا حول ولا قوة إلا بالله. أنا ولدك هذا ما هو مريحني فيه ولا طريقة تربيتك له معجبتني لابدا. إلا سلسه من أسلس ما يمكن. علمه على المراجل، علمه على الصلابة، ما هو على كل صغيرة وكبيرة يباه جاي من غرف قلبه ما ادري وش شايف، يقول انها شايف حيه وما حيه، وتلقى اللي شافه بعرسي ولا ضب.